سلام سلام، اهلين البنات، واش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنى حبيباتي يلقاكم الفيديو بخير وعلى خير. انا في نعمه والحمد لله. اليوم البنات حبيت نضرب بكم دورة خفيفة، قضية خفيفة حبيت نشاركها معاكم. هادو مقتطفات من الصور كي رحنا باش تغدينا انا والزوج تاعي والولاد. كنا بعد ما خلصنا الغداء حبينا نديهم، كانت كاينه واحد la placette داروها، ديما كنا نجوزو عليها، بصح c'est la première fois نقعدو في البلاصة هذه. كنا دينا الاولاد كيما راكم قاعدين تشوفوا، يوسف دار حاله شحال l'espace هكذا ما نحكيلكمش، ما قدرناش الاولاد نحكموهم، كانوا فرحانين. البنات لهنا la vidéo هذه راهي كانت فيديو قديمة، كانت باقي عندها واحد يشفوا بالضبط، والله ماني شافيه، بصح لا كانت شفاو على السمانه هذيك اللي طلت فيها الشمس سخونة بزاف. هذاك هو النهار اللي كنا خرجنا فيه، كان المعلم ما كانش خدام، حبيت ن profiter وانا يا قلقت، حبيت نخرج. هنا بعد ما كنا تغدينا ودينا الاولاد لعبوا، زدنا جوزنا la supérette كالعادة للريتاج مول، انا toujours نقضي من تما. حبينا نزيد نقضي، كنت كانوا خاصيني حوايج، شريتهم، والحوايج اللي كانوا فضلوا من الشهر اللي عدى ما شريتهمش، نزيد نكمل بربي شرا يكفيوني اني نزيد نكمل بيهم. هذه هي البنات حبيباتي. هنا كما راكم قاعدين تشوفوا حاشاكم، كنت شريت، كانوا خاصني les sachets de congélation، les sachets de poubelle، كانوا خاصني النيلون تاع السني، papier essuie-tout، حوايج بزاف كانوا خاصيني. C'est pour ça اللي حبيت اني نشريهم. ما نقدرش ندير ال shopping وحدي مع الاولاد، لازم وتتحتم عليا نستنى حتى المعلم النهار اللي يعود مش خدام فيه باش نخرج ونقضي. كنت شريت سانيبون ايزيس، كنت شريت تاني لا اله الا الله محمد رسول الله، ساعة ساعة هكذا البنات وتتلف لي والله حتى ننسى. كنت تاني شريت الصابون تاع القش. هنايا راني مع les porte-manger، صدقوني والله الانسان على قد ما يشري هادو les porte-manger وعلى قد ما وقليل تشريهم hop وتبقاي ديما مخصوصة. انايا رحت لل couloir تاع المنظفات، كنت شريت تاني هاد الحوايج لازم طول نشريهم. كنت شريت الفرينة، 5 كيلو، انا الفرينة ديما نشريها تاع 5 كيلو. هنا سلطان دوخنا يا البنات، دوخنا، يجري عادي يتمرغ في الارض، صدقوني choc يا البنات والله choc. عينا نحكموه كيما عينا نسيطروا عليه ما قدرناش. لهنا قال لنا لازم انا اللي نركب في ال chariot. هنا بعد ما كنا خلصنا من la supérette عاودنا طلعنا رحنا لل côté الاخر تاع الخضرة. بعد ما كنا قضينا الخضرة كنت شريت شوية دجاج، شوية لحم، شوية viande hachée، وكملنا خلصنا. لهنا حبيباتي راني في الدار، تما في ال côté هذاك البنات صراحة ما قدرتش اني نصور مليح مليح مليح، مع الاولاد والقضيان، ما قدرناش ان ندورو à l'aise ونقضيو مليح. C'est pour ça خليت حتى انا روحت للدار وصورت لكم. هنايا حبيباتي الجلبانه كنت بعد شريتها وحطيتها في porte-manger en attendant نفصصها، غدوه من داك كنت فصصتها. هنا البنات راني حتى صورت وخلصت وراها بمدة باش درت ال audio كنت سجلته. هنا قلت لكم كنت قضيت الخضرة، كنت شريت تاني الدقله، انا نحب الدقله ديما نشريها مليحة الاولاد même لينا حنا الكبار، نشتي الصباح نفطر بيها. هنايا راني قاعدة نكمل نفرغ في الخضرة، صدقوني يا البنات الحاجة الانسان اللي يدور لها. غالية. ربي يقيم بالكفا يعني، وربي يحط الرحمة في القلوب. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما فهمناش الدورو على هاد ما يكفيش البنات، سمينا على الدورو، سمينا بسم الله عليه، قرينا المعوذات، قرينا القرآن، يعني درنا كلش والدورو ما كفاش. يعني يا راهو غلا، لا اله الا الله محمد رسول الله. هنا البنات كنت يعني شريت les sachets، هاد المرة كنت شريت يعني الحجم يعني من الكبير، كان يعني يرفد 100 لتر. انا حبيت يعني كنت يعني شريته من الكبير. هنا يعني كنت ثاني شريت الغرس، انا نحب يعني الغرس ديما يكون عندي في الدار، نقية ونرحيه ونجبدو à côté منين نحتاج مقروض ولا براج ولا يعني كعيكعات اي حاجة نجي يكون يعني عندي واجد، غير نداويه ونستعمله. انا الغرس البنات يعني نرحيه ونقيه، يعني نديرلو كلش، غير دواء ما نداويهش حتى نجي نستعملو، parce que الدواء هذاك يخليه يقراص البنات. هنا البنات كنت شريت يعني الزيت، كنت شريت الحمص. المرة هذه الحمص يعني كنت شريته كيما هكذا، ما كنتش يعني مالفه نشريه يابس ورنخو وحدي. كنت شريت الفلفل الكحل كيما راكم قاعدين تشوفوا، الخل، المورد، يعني هاد الحوايج اللي يعني كنت نستعملهم. الخميره تاني تاع الخبز تاع الكسرة، انا يعني نشري هذه غير الصغيرة تكفيني، يعني منين تخلص نعاود نشريها. كنت تاني شريت السمن. هنايا البنات تاني كنت شريت الزبدة كيما راكم قاعدين تشوفوا. يعني هادو هما يعني الحوايج اللي normalement يعني كانوا خاصيني يعني باش نكمل بهم الشهر. قلت لكم يعني كانوا تاني فضلوا لي حوايج يعني من قبل من الشهر اللي عدى، يعني هما باذن الله يعني يكفيوني اني نكمل بهم حتى يعني نجي الخلصة تاع الزوج تاعي ونعاودو يعني نقضي قضيان تاع الشهر يعني complet عادي. هنا البنات راني يعني كلشي نعاود نرجع فيه في les sachets باش كي نجي نخبي في الكوزينة يعني نجبد غير بال sachet. تعرفوا مع الولاد كون نحط هكذا كلشي يحبوا يقوسوه، كلشي يحبوا يلعبوا به. et ben عاود كلشي قفلته هكذا في les sachets، نحط قدامي بال sachet باش الحالة ما تبقاش مرويه عليا وتتفرز. انا حبيبتي يعني كما قلت لكم يعني ما كنتش قادرة اني نصور كلشي واش راني كنت قاعدة نشري فيه في ال marché. هنايا كنت شريت الحوت، كنت الحوت دبشه معدنوس. انايا نشتي نحط هنايا الحوت، صدقوني ما كنتش قادرة نديرو. هنا كنا يعني روحنا في الليل، محال اني حنقدر يعني نقية le même jour ولا نديرو. كنت روحت يعني KO غلبانه يا البنات على الاخر. هنايا كنت حطيته هكذا بال sachet بعد تاعو وفي ال porte-manger وخبيته. غدوه من داك يعني كنت نقيته ونيتوايته واستعملته. هذه هي كيما راكم قاعدين تشوفوا. نتمنى حبيباتي اللي مازالت ما اشتركتش في القناة وراهي غير تتفرج، نتمنى حبيبتي تشتركي في القناة، ومرحبا بك في قناتي وقناتكم، يعني نتشرف بكم. ديروا لي غير j'aime commentaire حبيباتي، خي ماكم خاسرين والو، يعني مانيش حن نربح به لدرجة كبيرة. غير j'aime و commentaire ماكم خاسرين والو. راني لاه نقول لكم البنات ديروا لي j'aime و commentaire، راه غير باه الناس تقدر تشوف la vidéo. هذه هي، ماني حنخلص عليه ما والو، غير يعني باش تكون نسبه المشاهدة اكثر. هذا ما كان. لهنا حبيباتي يعني كنت تاني شريت الزيتون dénoyauté وقاعدة نفرغته في la boîte هذه، يعني انا هكذا نشريه ونشتي نفرغو ونستعملو. هذه هي. كما راكم قاعدين تشوفون، نتمنى يعني تكونوا وصلتوا لهذه اللحظة ومازالكم تتفرجوا في la vidéo. يعني البنات قلت لكم راه واحد الغلا، ربي يقيم بالكفا ويحليل الزوالي. يعني الوقت هذا صح يعني اللي عدنا فيه، يعني لازم يعني المراة تخدم والراجل يخدموا، يا ربي يرفدوا دراع القفه مع بعضاهم، يعني يا ربي ويا ربي لا كفاو، surtout يعني اللي يعود كاري كي حالتي وش يجي ما يكفيهش والله، يعني وش يجي ما يكفيهش. هنايا البنات كما كنت قلت لكم يعني كنت يعني ربحت retard بزاف بزاف بزاف، يعني كنا ربحنا في الليل خلاص. محال حنقدر اني نشوط يعني الدجاج اللي كنت شريته والله، يعني الحوايج اللي كنت شريتهم نيطوايهم. et ben c'est pour ça اللي حبيت اني نخبيهم هكذا في les porte-manger هادو اللي راني مستعملتهم، يعني انايا spécial لهذا الشيء. كنت يعني هنا شريت الفخاد وشريت الجنحين. انا كيما تعرفوني يعني الناس اللي راهي مالفه تتابع يعني روتيناتي من قبل، يعني اللي بداو معايا يعني في القناة، انا ما نشتيش نشري دجاجه complet، نشتي هكذا نشريهم فخاد ونشري جنحين، هما يعني اللي حنستعملهم يعني مليح. يبقاو لي غير البنات تبقى يعني غير حكاية les escalopes و يعني صدر هذاك تاع الدجاج حيولي سكالوب، انا نشري des escalopes هكذاك يعني واجدين ونستعملهم، حتخرج لي يعني احسن من اني نشري يعني دجاجه complet. انا هكذا يعني تعجبني البنات، وكل واحد يعني كيفاش يستعمل. انا هذه تجربتي يعني وفادتني مليحة، نتمنى يعني تجربوها البنات. صدقوني راني نحب يعني نشارك معاكم يعني ال maximum كيفاه راني واش راني نقضي واش راني نستعمل واش راني ندير. هذا النيلون يعني تاع الطابله، ما نشتيش يعني نفرشها نخليها هكذاك لدام وللماكله يعني تفسد لي، نحب نفرشو. هنايا شريت هذا البنات Attack Plus، هايل يا البنات بالبزاف بالبزاف بالبزاف، يعني استعملته وكان عجبني. هذا كنت يعني لقيت ماما تستعملو، c'est pour ça يعني اللي حبيت نجربو. هاد les sachets congélation البنات هايلين بالبزاف بالبزاف، يعني راهو بحجم الكبير كنت شريت، راهو فيه les tailles، يعني كنت شريت انا الحجم الكبير يا ربي باش يرفد لي. هنايا هاد المرة شريت pro، وكان يعني مليح، يعني كي استعملته كان عجبني هايل بالبزاف البنات. وهنايا البنات سمحوا لي يعني كنت غلطت غير في المونتاج، يعني اللي سبقت حاجة على حاجة. هنا رانا عند الحفاف، كنا دينا يوسف يحفف، وكانت هذه اول تحفيفه ليه بطولان العمر ليه ان شاء الله. هو يعني مازال ما قفلش عام، ليامات هادو ان شاء الله يقفلها le 29 ان شاء الله يقفل عام. وشوا انا كي طلت ال période هذيك الشمس حبيت ن profite ال maximum ونحفف له مادام يعني الشمس طالعه، وزعني خير من نعريلو راسو ويصدر. هنايا سلطان ثاني يعني كان يحفف، كانت يعني صدقوني انا رحت مع الزوج تاعي عند الحفاف، كانت اجواء ولا اروع. لهنا البنات يعني نعتذر المقطع اللي كنا يعني شرينا فيه ال gâteau وال jus و limonade يعني للحفاف، كنت يعني ما صورتوش، بقى لي غير نقول لكم bye bye.